في يوم من الايام عدي الله يرحمه عاقبني، قال له جيب لي موس حلاقه. فجاب له موس حلاقه، لزم موس الحلاقة فبدا بحاجبي، زين اول حاجب، ثاني حاجب، زين يعني صفحة من شعري. فقال لي يلا قوم. رحت الى فندق بابل، فمن دا ادخل بوجهي صار الشهيد الله يرحمه عبد حمود، مرافق الرئيس صدام حسين الله يرحمه. قال بس لا عدي. قلت له اي والله هذا. قال تريد تشتكي؟ قلت انت زلمة؟ قلت له والله زلمة واشتكي. قال لي طيب. دخلنا على الرئيس، قال لي ها وليد ايش بيك؟ شنو اللي صار؟ ايش بي وجهك؟ قلت له والله سيد القصة كذا وكذا وكذا، حكيت له هي من البداية للنهاية. كان يقول لي اقعد. فندار على عبد، قال له عبد 20 دقيقة اريد عدي هنا. اجى عدي فقال له يابا، قال له ماكو يابا هنا، انت مواطن عراقي، اكو مواطن عراقي جاي يشتكي عليك، ماكو شيء اسمه ابن الرئيس هسه. اقسم بالله مو مبالغه، رقعها براشدي، اقسم بالله يمكن راسه انطبق بالحائط. عبد جيب لي موس حلاقه. اجى الموس الحلاقة، قسما بالله قال له اعطيه اياه، زين حواجبه مثل ما سوى بيك. هذا الرئيس اللي تقولون عليه كان مو عادل، وهذا ابنه وهذا عدي. يعني افتقد العراق صدام. أظن أن العراق فقده، وأظن أن الأمة فقدته كلها. لست أرثيك، لا يجوز الرثاء، كيف يرثى الجلال والكبرياء. لست أرثيك يا كبير المعالي، هكذا وقفة المعالي تشاء.